الخير يبدا منا. انا نقوا عفسه اللي نلقاوها في الارض، القرع، les gobelets نرفدوهم، كل واحد يدير بالعفسه اللي يقدر عليها. راني نشوف باللي منا بدات الجزائر تطور. أجمل صور التحضر والرقي قدمها الجزائريون من خلال المسيرة السلمية. هنا شباب اختار التعبير بطريقته الخاصة، حملة تنظيف في الشوارع والطرقات. انا رافدين juste des sachets معلقينهم في les sacs à dos تاعنا ونمشوا كيما الناس راهي تسير. حنا بصفتنا شباب ايجابي رانا حابين نبدلو، خممنا بلي نبداو بروحنا، vu que راك تمشي، انت راك تمشي، راك تمشي شاد sachet تنيتواي بها. التغيير يبدا من تحت ويطلع. لقاو امل باش تبدل الجزائر، c'est pour ça راهم يساهموا في هذه العملية هذه في التنظيف وكل. les jeunes تاعنا لاباس عليهم. شعب حضاري، ما كاش تكسر. الناس راهي تجي دير مسيرات، غير تكمل يرفدوا les sacs poubelle ويبداو ينقيو. هذه في العالم ما صارتش. صور أخرى للتضامن والتكافل رسمها المتظاهرون، صور أبهرت العالم بسلميتها بشعار واحد: الجزائر بلدنا الوحيد ولا نملك بلدا آخر. رانا نغيروا في المستقبل تاعنا حنايا بيدينا، donc كامل يد بيد، حاجة صغيرة نقدروا نديروا حاجة كبيره.